السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح أشرح لكم عطل دائما يسألوني عليه بالتعليقات. السيارة أو الدراجة مال الأطفال تتقدم ما ترجع، أو ترجع ما تتقدم. اللي يتحكم بالإرجاع هو هذا السويتش، هذا الرجوع، هذا الأمام. هذا السويتش هو دائما يصير به مشكلة. رأسا أنا أقلبها وانتزع هاي الفيشة اللي بنصها. أقدر أسوي عدة فحوصات، منها أن هذني الوايرين اللي بالوسط، بمجرد أغير هذا الواير مكان هاي الواير راح تصير العملية عكسية. يعني إذا كانت تتقدم فراح ترجع لي ورا. بهاي الحالة يعني معناتها العطل بالسويتش. أغلب الأعطال اللي تصير عندنا بالسويتش. طريقة الفتح مالتها جدا سهلة، بهالطريقة هاي. أضغط على هذا بهالصورة هاي، وهذا مال من هنا هم أضغط عليه بهالصورة هاي راح تطلع عندك. يعني سالك شوف كامش الموبايل شوية شغلة هي صعوبة، وإلا هي شغلة جدا سهلة. الصورة هاي هسه ننتزعها من مكانها، وراح أبين لكم إن شاء الله طريقة تصليحها وتنظيفها. راح نبدي من هنا، من هاي الدقمة. نجيب درنفيز من هنا ضعيف ونرفعها، هي بيها بن منا وبيها منا، وننظف اللبات مالتها وتخلص. السلام عليكم.